ديما زاد باش تزيد تصور. ديري لي بوجش. السلام عليكم ورحمة الله. ماهر شقرون من تونس، أصيل تونس، مقيم بفرنسا بليون تحديدا. جينا المهرجان التراث اللمطي الأصيل، مهرجان البسيسة الأثري، تابع الآثار وتابع المهرجانات. عندنا مهرجانات أثرية معناتها من الأول الدنيا، ماهوش جديد علينا. وما نسمعوا بالمعرض هذايا وبالاحتفالات هذيا نجيو معناتها ما نحسبوهاش مع تونس وما نحسبوهاش مع بلادنا وما نحسبوهاش. donc جينا وجبت معايا مشروع صغير يتمثل في عديد المشروبات toute façon، معناتها جبتهم من فرنسا كل باش نشارك بهم في المهرجان هذايا. زيدوا نشجعوا المعرض هذايا باش à chaque fois فما rénovation، فما حاجة جديدة وفما donc عندنا ال granita، عندنا ال yaourt glacé وال glace italienne، وان شاء الله ديما حاضرين وان شاء الله ديما مواكبين الاحداث في لمطه وفي مدينة لمطه الاثرية اللي هي Leptis Minor à l'époque نتاع الرومان. تحياتي على السلامة جاك، وان شاء الله ديما بحذانا، وان شاء الله ديما تزاير راهو احنا معناتها اخوات من الاخر، تحكيش في حتى موضوع تزيري ما تحكيش. مرحبا بكم الكل، وان شاء الله نزوروكم وتزورونا ديما في المناسبات وغير المناسبات، ومرحبا بكم في مدينة لبطه. جميلة.